تابيوكا مطبوخة بحليب جوز الهند. المقادير: طريقة التحضير: اغلي الماء في قدر صغير، اغسلي التابيوكا لتنظيفها وأضيفيها إلى المياه المغلية مع ورق الزيرفون وحركي حتى يصبح لون التابيوكا شفافاً. أضيفي حليب جوز الهند واطبخيها لثلاثة دقائق، ثم أزيلي القدر عن النار. أضيفي ورق النعناع المقطع وحركي جيداً وضعي المزيج في الثلاجة ليبرد. اطبخي التوت مع 20 ملغرام من السكر حتى يبدأ التوت بالذوبان. وأضيفيه على التابيوكا، ثم زيني الطبق بالتوت وقدميه بارداً.